السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم فيديو جديد. اليوم جيت نشارك معكم flan caramel، تيجي رائع، تيجي بنين وساهل اقتصادي، ما فيهش بزاف مقادير ودغيا نوجدو، ما تيشدش الوقت. خليكم مع الطريقة والمقادير. الى عجبكم فيديو ما تنسونيش من اللايكات ديالكم والتعليقات ديالكم. يلا نبدا معكم باش ما نطولش معكم. عندي هنايا المقله فوق النار، العافية تكون مهيله، وعندي هنايا كاس ديال سنيده، ضروري نقصوا عليه العافية باش يذوب على خاطرو. نبقى نحركو فيه حتى يذوب. صافي هاد الشكل ديالو اللي داب. دابا غادي نخويه في الليمون. نحاولوا ندوزو على الليمون كامل. نطلعوا شوية مع الجناب. صافي عندي هنا داك بسكويت ديال الدرهم، عندي 4 علب ديال البسكويت ديال الدرهم، 4 علب. نزيدو عليهم واحد 2 بيضات، الا كبير البيض ديروها 2، الا صغير ديروا 3، حيت انا عندي البيض صغير درت 3، الا كبير ديروها 2 بيضات. وعندي هنا واحد نص كاس سنيده، نص كاس، وعندي هنا واحد 2 بنانات. عندي هنا هاد flan caramel، انا درت flan caramel، كاين ديال ال vanille ديروا ديال ال vanille، اي نكهة بغيتو ديروا. انا فضلت ديال الكراميل، درت علبة كاملة. نزيد واحد راس معلقه ديال ال vanille، وعندي هنا ايترو ديال الحليب، ايترو ديال الحليب نديرو كامل. انا عندي طحانه صغيرة نديرها نص، تنطحنو ونزيدو. صافي دابا نطحنو مزيان. هالشكل ديالو اللي طحنتو. باقي غادي نزيد لها داك الحليب اللي بقى ليا في الكرتونه. صافي دابا غادي نخوي في الليمون. صافي دابا غادي نغطيو ورق الطبخ باش ندخلو للفران. نجيب شي طاوه صغيرة ونحطوه فوقو، ونحطو هذا الشكل، ونحطو نخوي عليه الماء المغلي. اما ندخلو الفران، مده ساعة حتى لساعة ونص غادي يوجد معنا. دابا غادي نديرها في لاطه اخرى باش نقدر ندخلها في الفران. دابا غادي ندير الماء مغلي. صافي وندخلوها للفران. غنخرجوها من الفران، نخليوها حتى تبرد وندخلوها للثلاجه. نخليوها في الثلاجة 4 السوايع ولا ساعة ولا 3 السوايع على حسب تيشد راسو. انا خرجته من الفران خليته تبرد، ما دخلته الثلاجة مده 5 السوايع، ودابا بارد معايا. دابا نحيدو من المون، ضروري نخرجو من الفران نخليوه تيبرد، ما ندخلو الثلاجة واحد 5 السوايع اما نقدموه. صافي نحاول نورك على الجناب ديالو باش يتحيد ليا بسهولة هاد الشكل. نوركو عليهم شوية. صافي ونديروه دابا في التفصيل، نقلبوه في التفصيل. نضربوا شوية الليمون باش يهبط لينا. صافي الشكل ديالو نوجدوه للسحور ولا الطبلة ديال الافطار، تيجي بنين ما تشبعش منه، وفلون عائلي. نقطع معكم قطع باش تشوفوها، وتيجي رائع، تيجي بنين وساهل، ما تيشدش بزاف في الوقت. نتمنى يعجبكم، الى عجبكم ما تنسونيش من اللايكات ديالكم والتعليقات ديالكم. يلا مع السلامة، خليتكم على خير.